الله لا قوة إلا بالله. مع الهواء اللي جه سدح سنابل الرز. هواء يعني وضباب جميل جدا وطلية وندى ساعدت أيضا في التلقيح لسنابل العيش الحساوي. بس احنا مو جايين لهذا، جايين لشيء ثاني. خلكم معانا وشوفوا. حياك الله اخي نايف، صباح الخير. شلونك؟ شلون الصحة؟ كم لي احنا متوعد وياك؟ متوعد هنا؟ ايه والله سنين. لكن الظروف. طبعا جايين العسل مميز، الحسا تميزت فيه بشكل كبير جدا، والأميز انه مع العزيز نايف الظفر، نايف بن خليفة الظفر. الحسا تميزت بإنتاج عسل السدر بشكل جميل جدا، ما شاء الله. تميزت يعني أصبح عسل السدر ينافس في المسابقات العالمية ما شاء الله، من هالشجرة المباركة ما شاء الله. يعني ما شاء الله، ما شاء الله ما شاء الله. نايف يعطيك العافية، صباح الخير. انت جبت لي من فجر الله. ايه ما لنا حل، الشغل وانا اخوك مطلوب على القوة. الله يعطيك. شغلة النحل لازم تجيها بدري ولا ما يمديك صراحة كلش. نايف خلينا ندخل في موضوع من ناحية أخرى. اسلم. وضعك. أيه. يعني أنت الوحيد في الحسا صحيح اللي بهالوضع. نعم. يعني معاق وعلى wheelchair. أنا شفتك الوقت اللي أنت تاخذه عشان تركب ال wheelchair أساسا في السيارة. يعافيك ربي. الله يعطيك العافية والصحة. والنحل مو بصعبة. صعبة ومتعبة واجد، ثقيلة على النفس، لكن هاويها أنا. ما شاء الله. هواية يعني، ما هو هي أنا هاويها من سنين يعني، قبل ما يستوي علي حادث وقبل ما يصير وضعي كذا. ايه. لكن الحمد لله رب العالمين مشتغلينها وأمورنا طيبة يعني. الحمد لله. لأن إذا صرت هاوي شيء راح تحقق فيه. ما أنت بهاوي لا. وأبدعت. ايه. يعني حتى الممرات للمنحل صممتها عشان صحيح. تكون سهلة بالنسبة لك. كل شيء أنا مصممه، أنا بدقتي، أنا لي أنا شخصيا. على اللي أنت تحتاجه. نعم صحيح. ايه ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول صندوق أخذنا لنا العسل الحين هنا. لا تسوي. كله ترى موجود لسه. بسم ما شاء الله ان شاء الله انه في خيرات من العسل. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. نايف كانت لك اول مشاركة دي، انا ما مرة شفتك من اي والله اول مرة اطلع، لي 15 سنة اشتغل في النحل بس ما مرة طلعت. ليش السبب؟ ما كنت هاوي الطلعة، لاني ابيع العسل انا بدون شيء. مو بقصة تبيع، الله ربي يوفقك ويبارك لك، بس الدنيا من دون اعلام وتحدي اساسا. انا ارجع واقول ده تحدي. كلامك صحيح. احنا بالنسبة لنا ما شاء الله ما شاء الله. هذا في جمع العسل هذا قليل ان جبناه في الاخير. اي ده في الاخير. اي والله. في شوف الأخير. لا هذا اللي قبله هذا بتشوف فيه شيء جميل. هذا بتشوف فيه هذا ابشر بالساعة. سام يا سلمان. بتشوف فيه شيء جميل هذا من برا مبين. ما شاء الله لا قوة الا بالله. ما شاء الله. هنا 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 هنا. اي والله مليان. صحيح. انا مختم. شوفها ما شاء الله. واضح؟ اي واضح ما يحتاج. ما شاء الله تبارك. اللي ما شاف يشم. صحيح. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله. انتظر النحل بس خله الحين يهيج علينا بس. لا ما عليك، مدخلين عليك. يلا سلمان. بس ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الحين في مرحلة الفرز. يلا تعال تعال. طبعا وراها البطل أخوه البطل. واشدد عضك بأخيك. اي نعم صحيح. ما شاء الله الله يخليكم لبعض. شلونك اخوي سلمان؟ هلا حبيبي حياك. طيب الحين انت وياه ولا مساعدة من الموسم للموسم؟ مساعدة بس. اي نعم. ها مو بعد موسم الموسم على طول معه. بس مساعدة يعني. إيه. ربي يوفقك ويبارك لك. لا ما في شيء. لا مليان في عسل سدر بالعكس شوف. اي بس ما لكنه ما يبين بالتصوير. ايه. طبعا احنا ماخذين حاطين في الاخير ذيري. ايه، ما شاء الله ما شاء الله. عندك محمد. ما اشهد انك بطل. الله يعز مقاهم. اي والله. هذا كله حضن. كله حضرنا وحبوب لقاح. إيه، ما شاء الله. رفع بس شوي، رفع بس شوي. سم سم. سم الله عليك. حضرنا وحبوب لقاح. صحيح، مليان حبوب لقاح. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الوجه فيه شيء؟ فيه قليل. حضرنا بس. فيه قليل، برجع له. شوف هذا، اي هذا زين ما شاء الله. هذا لحق له اكثر من كيلوين من برا. ما شاء الله ما شاء الله. صحيح ما شاء الله. إيه، مليان مليان. ما صحيح شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. شوف التختيم شلون، ما شاء الله. الله يعطيك العافية يا نايف. اللهم امين. النحل جهاد، والمنحل شغله مزعج مزعج مزعج. واجد واجد. مزعج. هذا اخر اطار، واخر اطار الغالب يعبي عسل، بس معبي عسل وحضنه. عسل وحضنه. اي والله. الحين بعد الفرز بترجع الحضنه. نعم لازم، بس مليان عسل. يعني شوف انا محتم ما شاء الله. شوف هذا ذي كله تختيم تختيم، راح يكون مختوم شام. سموه شوي وخر بس دقيقة، نعطيك ذي اللي بس خلينا نخلص النحلة. ما شاء الله. خلي كما صار. نايف اللي قدام هذيلي كله شمعة. كلها شمعية، خلايا شمعية. خلايا شمعية. ان شاء الله الفترة الجاية ان شاء الله نتفرغ لها ونسويها. يقولون خلاص بس فرزها العسل طبعا في خلايا قوية، انا ما وديتك جايب لك واحدة متوسطة ترى. اي لا لا ترى في خلية شرسة وقوية، وفي خلايا هناك ثلاث اقوى منهم مليانين عسل، انا متأكد. تبي إيه. تصورهم؟ لا لا خلنا احنا لان صراحة هذه قوية، لان بيهيج النحل بقوة. اي خلنا احنا إيه، فأوريك الخلايا اللي معقولة يعني، وإحنا ماشيين خفيفة. عليها. اي نعم. هذه كذا خلية معقولة، هم هذه خلية معقولة. الحين تقول خلية معقولة وخلية تدرسها كلها واحدة واحدة. اي لان انا نحال، انا عارف متعود على خلايا النحلي. إيه. ادخل الموسم وعارف انا وش اللي داخل عليه. مرتبها ترتيب. نعم. هذه قوية لكنها متوسطة، ما بقوة واجد. متوسطة. متوسطة. وبالنسبة لقوتها كيف تبني الخلية تقول هذه قوية على أي أساس؟ أبني عليها عشان الملكة. الملكة هي الأساس داخل الخلية. إيه. هي اللي تعطيك هنا جميع الخدمات. فإذا شفت الملكة من أصل متفوقة أمورها طيب. شوف طلع النحل، شوفها. ها طبعا نص النحل برا ذا الحين. اي لا بدا سروح. طبعا هذه في جمع العسل تكون شوي معقول، مش تكزه. هذا ليك انا متاكد لك، لو اصور لك الحين بتقتنع. واحلال ملكات. يستوي احلال ملكات، لكن هنا بيئتنا شوي ضعيفة. شوف ما شاء الله العسل. ما شاء الله لا قوة الا بالله. هذه طيب معليش يا غالي، ادري والله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا بس خلاص الحين ده تغميس ده. صحيح. هذا طبعا خليه ضعيفة ترى، اعتبرها ما هي قوية. الحين انتاجها العسل. نعم ضعيفة. ضعيفة. لا لو اوريك الثاني افضل. لا لا تفتح لنا ذا نحلهم الحين. بس الله يعينك عليهم. لا لا ما احنا بس يكفي. طيب من البارحة قاعد يا جماعة اقول لهم احد بيجي وياي منحل اعلاميين يعني. قال لا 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 نحل بعدنا. قلت شلون تبون محتوى يا جهل؟ يتعبون صراحة من الشغلة هذه، لان الشغلة هذه صعبة شوي، ثقيل، قصة النحل ما يتحملونها ناس فيه. ايه. ولا هذا العسل، شوف العسل واضح. ما شاء الله ما شاء الله. وهذا العسل وجه الثاني. ايه ابدعت ما شاء الله. نايف اساس حتى الصناديق منزلهم على مستوى مرة نازل. إيه كويس. بالنسبة لك حق اي احد كويس. إيه. لكن في ناس تقول لا ما ترغب فيها في النزل هذا. بس هي انت مصمم المنحل لنفسك يعني. اي نعم صحيح. تبي الشغلة اللي تدخل وتروح وتجي اسهل لك. ما شاء الله. دخل سموك. طبعا يحط. والفرز، الفرز في مو بفرز لا في خيمة ولا في جنب المنحل ولا في المزرعة، لا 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 لا، لا. شوف ما شاء الله، شوف بنحاول يوم. ناظر هذا مليان، شوف العسل. هذا مليون والنحل مليون بعد، ما شاء الله. هذا هو مليون، هذا ضعيف. ما شاء الله ما شاء الله. يقول يطلع محتوى نايف عبد الله العامر ما يدور محتوى بعد كبدي. تقول لي اطلع بمحتوى، اقول لك انا ما ادور محتوى، انا ابي ابرز. وانا قلت لك هالكلام ذاك اليوم في اول لقاء. نعم، قلت لك ابي ابرز الابطال امثالك. ابى اوريك الخلية. لازم هذه خليه جديدة. ايه؟ طبعا ما ادري عنها، عن ملكات ايش وضعها. شوف هذا دليل ملكته، تواضع ملكه، مو قوة جبارة. دقيقة اقول له حقنا لنا قرصة بس مرتبه بعد. سكر دينك، سكر دينك. لا ما عليك، بسم الله الرحمن الرحيم. مو على اليد، جاني في موقع ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا عسل بس هذه ضعيفة اعتبرها الخلية. لا اللي قبل ايش بين النحل وبيني اليوم. اي والله الله يعينك، هنا شرس والله. لا انت اليوم متقصدني يا نايف اليوم. لا لا هنا حار النحل صراحة. اي المنحل حار واجد واجد. احنا بالدكتور ما نسلم. يلا على القوة. الخلية ضعيفة مرة دي. لا ذي جديدة ذي. هي جديدة بس ضعيفة، ملكاتها ضعيفة. طبعا احنا نبدل على طول، ما نخلي احلال ملكات. اي لا على طول نجيب نحل جديد وملكات جديدة. ما شاء الله. انت ما تنتخب ملكات نايف. هنا صعبة شوية، يبي لها مكان معتزل عشان تنتج ملكات كويسة. بس واحنا في مثل يقال مشترى العبد ولا ترباته يعني. ايش؟ مشترى العبد ولا ترباته، بعض الاحيان تاخذ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شلون ما شاء الله. هنحل سروح نحل ووقت سروح النحل. نايف التواصل نحط سنابك الحين. التواصل مع سنابك على طول. اي ما عليك. ما شاء الله. خلاص تروح ويانا الحين الحوش وتشوف هناك تصور الفرز. ربي يوفقك. عقب ما نخلص من هنا نروح الحوش الحين نشوف الفرز. في المجلس. في المجلس نعم. الله يعطيكم العافية. هذه الخلايا لما مي بنخلصها خلاص بتجي من ورا عاد ترى قوية هذيلي. اي لا لا انا بوخر عنك انا. لا لا بوخر عنك انا، خلكم انتم هنا. هذا سناب نايف، البطل نايف، تواصل وياه ويصور، هو يصور ترى كثير، يصور كثير نايف، يصور كثير نايف. دقيقة ها دقيقة، تعال تعال من هنا. هذه خلية معقولة يعتبر كوابط، شفته؟ شوف ما شاء الله مليان كله عسل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، كل الوجه عين عسل هذه. اي الله يعطيك العافية نايف، خليكم تاخذون راحتكم الحين. هذا سناب نايف يصور، هو من نحالين القلائل صراحة اللي صور تغذية بصرية سنابه. ان شاء الله. احمد انت جاي فازعه في الموسم، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. جاي فازعه في الموسم مع الاخوان. اي الله الله. يلا على القوة، الله يعطيكم العافية. ما شاء الله موفقين لكل خير ما شاء الله. شوف السدر لا زال في زهر، انا وخرت الوضع صراحة، حقت لي كم لسعه حلوة يعني متعودين عليها، بس الحين شراسة النحل مشكلة ما شاء الله. شوف زهر وعقد ان شاء الله. لا تقول لي ابي اصور، قل بالله النحل يلسعك بس. الله يعطيك العافية نايف. لا كلن بياخذ حقه منا لا تخاف. خذنا احنا هذا بناخذ، كلن ياخذ حقه ان شاء الله. طبعا هذا العسل طالع فوق شوفه كله. اي الندوة العسليه موجودة. اي. ما شاء الله. بس خلاص انا هذا حدي وياك يا نايف، هذا حدي وياك يا نايف انا. خلاص بس خلاص. والله باقي خلايا والله. يلا على القوة، على القوة، الله يعطيك العافية. انا هذا حدي وياك. انا اكثر من كذا على وضع النحل اليوم لا يبا. ان شاء الله. هذا لسه بعد ما بعد القوية. اي لا لا بس خلاص خلنا احنا كذا من بعيد، زين زين يعني. ان شاء الله. شلون wheelchair يعني الوضع ما شاء الله ما شاء الله، وضع ابطال، الله يعطيه العافية. لحقت لي كم قرصة محترمة، بس هالفئة من النحالين لازم نبرزهم، نتحذر بالذات في التعامل مع المناحل، بعض المناحل الشرسة وكذا، كل ما أصورها أو أصور من بعيد، بس علشان نبرز هالفئة اللي تستحق شلون بطل من ذوي الإعاقة، نحال الطراز الأول، نحل نظيف جدا جدا جدا. شلون الممرات أهلها علشان هو يمر، شلون ارتفاع الخلايا على الأرض، شلون صف الخلايا بطريقة يعني اللي تناسبه هو تناسب احتياجاته عشان يعيش في هالمهنة الجميلة جدا. مهنة النحل ترى بعض الأحيان آفة معينة، طير الغرار بيقضي على كميات كبيرة من النحل، بيرجعك لورا، مبيد استخدام خاطئ، درجات حرارة أيضا في الصيف مشكل، التعامل ويا النحل مشكل يعني. بس بطل صراحة، نائف بطل. شوف هذه قرصة ما انتبهت فيها إلا الآن من الحماس والتصوير، واضحة ما انتبهت فيها. علي كم سنة وأنا أقول للناس زرعوا تشيكو؟ يمكن 4-5 سنين. وزارة الزراعة شو اللي طلعت بيان؟ قالت زرعوا. زرعوا. شفت شلون؟ ما بعد ما شوف مشكلة ان يعني في داكو في غويبة زارعين، بس ما في واحد زرع وصور قال انه نجح ويجي يسولف ويقول زين اصور اللي عندي المبرقاش، انا اخذته من عندك. مو مشكلة، تقول له داكو في الشارع مزروع وشجر ناجح، قال بلدية في محل فلانية مزروع وناجح، قال داك كبير ولا تعرف لا الناس لا. وشو. زرعوا التشيكو. خل اوريكم ابو علي. ابو علي الاسبوع الجاي نبي عرض على التشيكو من عندك، الاسبوع الجاي من عيوني بس تم. ولا يهمك. بس وين التشيكو؟ وين التشيكو؟ وين التشيكو؟ وين التشيكو؟ وين التشيكو؟ الله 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 الله. شوف هذا التشيكو. الاسبوع الجاي موعودين من ابو علي عرض على التشيكو. مهندس احمد هذا التشيكو. شوف ما شاء الله اشجار خيال صراحه، ومطعم مطعمها. شوف ما شاء الله. احمد اخذنا من ابو علي عرض على التشيكو الاسبوع الجاي. وانا عندي عرض ايش قلت لك على الدنبيا. الدنبيا. كلها تستنى الدنبيا. العرض مدة اسبوعين. الاسبوع الجاي يوم الخميس الجاي واللي الصبح، بعده. يوم الخميس الصبح عند هالجميل. حياك. ابد الخميس الصبح في السوق عنده عرض على الدنبيا، عرض.